السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الفيديو الثاني اللي كنتعلموا فيه لغة جافا. الدرس ديال اليوم هو كيفاش نديروا واحد البروغرام اللي غادي يكالكولينا، غادي يدير لنا عملية ديال طرح العددين. دونك على بركة الله نبداو. دونك كنديرو create new file, class name غادي نسموه sample، et le package غادي نسموه soustraction. دونك اوكي، ها هو دخلنا. دونك اول حاجه اللي غادي نديرو غادي نامبورتيو لو كلافيي باش هو علاش كنكتبو. دونك كنديرو import java.util.scanner point virgule. دونك كنجيو هنا كنديرو public static void man string argument. دونك كنحلو القوس. دونك اول حاجه كنعيطو للكلافيي، بالسكانير. نومبر égal new كنديرو لي فاريابل ديالنا int m تساوي او égal تساوي nombre point next int point virgule. دونك الفاريابل الثاني اللي هو nombre point next int entre parenthèses et point virgule. دابا غادي نافيشيو لو ريزولطا. دابا غادي نديرو غادي نديرو الفاريابل باش غادي نحسبو هاد العددين. غادي نديرو بي تساوي ام ناقص ان بوان فيرغول. دونك دابا عاد نفرشيو لو ريزولطا. سيستيم بوان اوت بوان برانتيلين. دونك نافيشيو الميساج اللي هو لو بروميير نومبر اي premier nombre n. C'est point out point prantilen. Afficher le message les rois. Le second nombre est les rois n virgule et غادي نافيشيو دابا le résultat. Système point
point rantilène الأقواس نافيشيو le résultat est donc le résultat est donc du point في variable p. دونك البروغرام ديالنا واجد غادي نمانيبيليوه. دونك ها هو دابا اي غادي نديرو واحد ليكزومبل اللي هو 30 وغادي نديرو 4. Alors, le premier nombre est 30, le second nombre est 4, le résultat est donc 26. D'accord. On a dit donc on va ندخلو دابا le chiffre ديال 17. donc غادي نقصو منو 6. donc le premier nombre est 17, le second nombre est 6, le résultat est donc 11. D'accord. La dernière fois نجربوه نعطيو عدد كبير 1809 ناقص 1465. هذا هو. donc le premier nombre est 1809, le second nombre est 1456, le résultat est donc 353. d'accord. هذا هو البروغرام ديالنا. دونك نتمنوا تابونيو في لاشين باش نافونسيو شويه في لي كور في الدروس ديال هاد اللغه ديال البرمجه. دونك تحياتي لكم الاخوان والاخوات، تعاونوا معنا باش نلوحوا الجديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. الله يعاون الجميع. تحياتي، شكرا على المشاهده.